السلام عليكم حبابي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، تكونوا بصحتكم. انا ولينا لكم ان شاء الله ندير لكم اليوم فيديو. عندي اليوم غادي ندير لكم ان سوب تاع لي ليغوم، راه البرد وكاع. وعندي بلا لو دوزيام بلا تاع الفلفله غادي نفهمكم عليها. بون نبدو الاولى بلي زانغريديون تاع لا سوب. لا سوب عندي فاصون كيما تحبي في الدار. عندي هنايا لي ليغوم، ديت اون غورجيت، دو كاروت، ان بوارون، اون طوماط، ديت ان بوكي تاع بيرسيل مع القزبر، ديت لي لونتي مارون، لي لونتي روج، بوا شيش. فوالا هادو هما. ولي زيبيس ما غاديش نديرو فيها باسكو هذه نسوب، يفالي با ديري فيها لي زيبيس بزاف. اوكي كيما قلت لك لي ليغوم هما كتري. درت ان بون دو تير، ان كورجيت، دي كاروت، ان بوارون، اون نافي. فوالا قطعتهم دي بتي دي كيما هكا. وديت دو زونيون صغار قطعتهم راهم في القدره. فوالا كيما قلت لك هنايا ديت دو بوتي زونيون صغيرين قطعتهم دي مورسون كيما تحبي باسكو بعد غادي تفوتي كلشي في الميكسور. وديت 3 بياس تاع لاي قطعتهم كيما هكا. لاي سي بيان، سي ان انتي فلاماتوار، انتي دولور، بيان لا سونتي. سي ميو ديريه كاع في الماكل تاعك. بون دوك انا اش غادي ندير؟ ما تقلعي لا تقلي لا والو، ني غيان دي تو. دوك هادو لي ليغوم انا كاع غادي نديرو هنا في القدره تاعي. اوكي غادي تشوفي قدامك. نبداو بسم الله. فوالا كيما قلت لك ديري كلشي مع بعض توت اونصومبل. سي ان سوب، ما هي لا شوربه لا حريره. ندير كاع لي ليغوم تاوعي، نقيتهم غسلتهم نقيتهم. فوالا نخلو لا باسيل. ندير لي لونتي نقيتهم غسلتهم ونقيتهم خليتهم ينشفوا. لي لونتي ملاح لا سونتي ثاني، سي دو فير، حميمصه، باشيش. تدي كاع قد 100 غرام 100 غرام تاع هادو لي ليغوم سك. اوكي تكثريش ولا عندك عائله كبيره ما شاء الله كثري. فوالا ونديرو هذاك البوكي تاع البيرسيل مع الاخر. وهذيك لي طوماط نقطعها دي بتيدي ونديرها الداخل. فوالا دروك لي زيبس ما تكثريش فيها، ديري كيما قلت لك. ديري عندك ماكسيموم لو سيل، بوافرون بلون ولا بوافرون نوار شا عندك تخدمي بيه. وديري الكيما وجونجومبر. فوالا هادو هما. وندير الماء ونخليها طيب لاصوب تاعي على غدها. الكيما فوالا هيوينه. فوالا غير شويه يعني جونجومبر. فوالا سيتو. خلوهم نديروا لها الماء وخلوها طيب على غدها. فوالا كيما قلت لك الماء تسقي على حساب القدره تاعك اللي عندك ولا المرميطه اللي عندك. فوالا ها قد ما تغطي كاع الخضره تاعك. ديري انتي ميلونج هكذا بور كوفرير تو لا مارميط تاعك تاع لي ليغوم. اوكي فوالا كيما هكا. دوك تخليها طيب تيطيبو كاع لي ليغوم تاعك بيان ان شاء الله ونفوتو. بون دوزيام بلا تاعنا كيما قلت لكم انا جبت لكم من غوسيت جديده ان شاء الله تكون تعجبكم. عندي راكم تشوفوا عندي فيوند اشي، عندي لي زونيون مع الثوم جلي اشي، عندي ان كويير سوب تاع لو ري سيك، عندي بيرسيل اشي، وعندي لو بوافرون. لو بلا اللي جبته لكم جديد سي لو بوافرون فارسي. هذا البوافرون انا ديت 6 بياس. Je les mets dans le four. J'ai enlevé كاع هذيك لا بو قد ما elle a bien كاع دابت لي. ومن بعد نقيتهم جلي نيتواي كاع من لي غران تاعها هكا. فو با ليسي لي غران هادو باش نفرصوها. جي بري 6 بياس تاع لي بوافرون. Je l'ai nettoyé, je l'ai fait tout.
J'ai pris un oignon haché avec quelques pièces de l'ail parce que le poivron il brûle l'ail. Voilà. J'ai pris 200 g de viande hachée, une cuillère à soupe de riz, le riz, et هنايا quelques تاع لي في تاع بيرسيل جلي هاشي ولي زيبيس ما ننساوهمش باش نديروهم في لا فيوند هاشي. بون اون فا كومونسي ان شاء الله مع لي زونيون ولاي نقلوهم. بسم الله. J'ai mis dans la poêle 2 cuillères à soupe تاع huile d'olive. وغادي نزيد عليها 1 cuillère à soupe تاع l'huile tournesol normal. 2 cuillères à soupe تاع huile d'olive plus 1 cuillère à soupe huile tournesol. J'ai mélangé. نخلو البصله تاعنا تتقلى غير شويه. On laisse les oignons griller un petit peu. Voilà. بعد نديرو عليها لا فيوند هاشي تاعنا. سي هادي لا فارس اللي غادي نعمرو بها لي بوافرون تاعنا. اوكي. بون هنايا غادي نديرو لي زيبيس بور لا فيوند هاشي كوم دابيتود. معلمتكم نبدو بالجانجمبر. هنا بابريكا، كركمة، poivron blanc, voilà, et le sel. كاع لا بتيت كويير نديروها. دوك خلي البصله تتقلى لي غير واحد شويه وندير عليها لا فيوند هاشي والبيرسيل ونخليهم يتقلاو مليح يدبلوا ومن بعد ندير عليهم لو غي. اوكي ونولي لكم. فوالا كما قلت لكم دروك نديرو لا فيوند هاشي تاعنا سوف هذوك لي زونيون تشوفوهم كي يتقلاو. دروك خليها كتقلى. ندير عليها لو بيرسيل نديرها شكا باسكو غادي نخلي بوغ لا سوب من بعد كي نطحنها. خليه يتقلى شويه ومن بعد نعاودو نوليو باش نديرو عليه لو غي. فوالا حبابي ها هو مينك تشوفو كيتقلى لا فيوند هاشي. ها متشدلكوش بزاف. لا عندك لي ليغوم تاني تزمي تزيدي عليها معاها لي ليغوم باش تعمري كيما لا عندك لو شو ديريه غابي جو لي مي افيك لا فيوند هاشي تاني يجي ان بون غو سا دون ان بون غو. ديري تعمري به البوافرون تاعك. انا ها هنا درنا هذيك 100 غرام اون كويير سوب تاع لو ري. دونك نخلي هذاك لو ري شويه يتنفخ هنا فيها على لا فيوند هاشي. فوالا غير غادي يطيب لي هذاك شويه تاع لو ري. هيا ونطفي باش نعمرو البوافرون تاعنا. فوالا هاوينا صايي لا فارس تاعنا الي بريت تشوفوا فيها. دونك انا راني طفيت عليها ونبداو نعمرو البوافرون تاعنا. فوالا كما قلت لكم حبابي ها هوينا لو بوافرون تاعي وها هوينا الفيوند هاشي. عندنا لا بيشاميل اللي غادي نزيدها قلت لكم عليها راني صنعتها وخليتها تبرد وحطيتها في الفريجيدير وجبدتها. عندي الفرomاج غابي وعندي هادو دي لاسي هاموينا غادي نحكم بهم لو البوافرون تاعي كي نديره غولي. اوكي بون غادي نبدا قدامكم. بسم الله. كما قلت لكم لازم تكون نقيه نقينها كاع تلقوا كي من هاك عاودي قلعي
له. انا ديت هذا الكغاتان، هذا البلا باردون ندير فيه. نتوما لي بلا كيما تبغوا لي تاع لي كغاتان. نبدا نحط لا فيونداشي تاعي، ندير عليها شويه تاع الفرomاج هكا. تبدي سمحوا لي صباعي راه دارني باسكو راني جرحته. لا لمي مليح هكا وهكا تشوي فيها فوالا. من بعد تجيبي هذاك لاسي تاعك كيما هاك وديري له كيما هكا. ها ها ايوا تشوي فيها. ها عاود وتحطي نزيدو تاني، نزيد معاك تاني تشوفي. ها بون انا غادي كاع نكملهم كي نجي ندخلهم للكوشه نولي الحبابات. فوالا لاصوب تاعنا هاي وينا راك تشوفيها راهي تغلي، راهي تطبخ، راهي يطيب كاع لي ليغوم يطيبوا. دونك منا على واحد ميم با 10 مينوت ثاني نقلعوها ونفوتوها في الميكسور ونتلاقاو ان شاء الله. فوالا حبابي كيما قلت لكم راكم تشوفوا ها هي وينا. دروك انا كي بقات لي شويه تاع لافارس ما غادي لا ندسهاش، غادي نستعمل بها. درتها هنايا كاع في هذاك لي بتي لو فيد. دوك غادي ندير عليها لا كريم فري باردون لا بيشاميل. ودرت من شويه تاع لا بيشاميل ثاني درت من تحت شويه شويه، وندير عليها الفرomاج غابي. وندخلها للفوق فاصون كلشي طايب. ديريها 180 دوغري بوندون ميم با 10 مينوت 15 مينوت على قد يتحمر لك هذاك الفرماج. تشد لا فورم تاعها لي بودان تاع البوافرون يخرجونا بيان مصورين. هيا وتخرجيها عندك ماكسيموم 15 مينوت 10 مينوت. اوكي كيما قلت لكم طول طون ديري بابي كويسون على الكغاتان تاعك، ديريها كيما هكا ودخليها الفوق وخليها. شعلي عليها من تحت واحد كالك مينوت ومن بعد شعليها عليها تحت والفوق. هيا تخرجها. نتلاقاو من بعد ان شاء الله. فوالا حبابي اني نفوت كيما قلت لكم لاصوب تاعي تشوفوا فيها. نشوفوا راهي واصله لاصوب تاعنا. راك تشوفوا كي تجي شوف كلشي تميكسا. ها جات علامه غياناديق روعه روعه روعه. دوك انايا ندير عليها هذاك البيرسيل اللي قلت لكم خليته هنا ها. ايوا كي يطيب الكغاتان تاعنا ان شاء الله نتلاقاو. واني تاني عجنت الخبز نوريكم الخبز. ها هو هنا خرجته من الكوشه. فوالا عجننا الخبز ثاني. ها هو هنا خرجته غير من داك الكوشه، مازال ما قلعته من البلا تاعه. دوك نقلعه من البلا ونتلاقاو على مائده التحضير ان شاء الله. ها وين احبابي وجدنا كلشي كما قلت لكم. درت على الطاوله تاعي فوالا المائده تاعنا. ها هي لاصوب تاعنا هي الاولى غادي نوري لكم. جا قلت لكم ميكسوها تجي علامه. شوفوا غادي نحط قدامكم تشوفوا ما تحوسوا على اللحم لا والو. ديجا راه عندنا لو بلا برينسيبال فيه اللحم. فوالا تشوفوا فيها كي تجي دايره هنا ما شاء الله. ونوريكم الكغاتان تاعنا كي خرجناه
تشوفوا فيه ها هو هنا داك لي بودان تاعنا يخرجوا بيان غولي. هنا تشوفوا ها هو هنا فرماج ولا بيشاميل. وريتكم غير وحده تشوفوا قدامكم. شوفوا حكمي فوالا. بيان داشي شي هذاك لو فيل كيما قلت لك غير باش هو كومان ديكور ديالها كيقلع. ها ديها تقلعيه فوالا يجي علامه. فوالا الخبز. لا بروشين فوا نوريكم لا روسيت تاع هذا لو بان ان شاء الله بحول الله ورحمه الاله. فوالا نبغي ندير لكم دي بلا جديد، ندير دي ريشيرش هكا باش تتعلموا وانا نتعلم اون بليس. وكي ديروا ان سول بلا لا رونطري لازم تعرفوا باش نكومبانيو لي بلا تاعكم او موا بلا سوب ولا افيك ان سالاد ولا افيك ان لو بان تانيس ولا هكا. المهم انا درته باش ما نديش لو بلا تاعي برينسيبال وحده، درت معاه ان سالاد بيتراف، درت معاه ان سوب دي لوغوم وخبزت الخبز. فوالا نقول خواتاتي على بروشين ان شاء الله. وما تنساونيش طولتو نقول لكم ايسي دو بارطاجي ابوني لايكو شتبغوا قولوا لي انا عطوني دي زيدي من عندكم هكا باش تعطوني كيما قالك الكوراج ونخدم بلوس اون بلوس. الي السلام عليكم على بروشين ان شاء الله.